Prince parmi les princes تاع l'Angleterre، مشى العشاء. اقف نحكيوها. لا لا لا، sérieux sérieux، ونسى القفله اللوطانيه محلوله، d'accord؟ ينسى القفله اللوطانيه محلوله الاخر وقعد معناها باش يقعد السيد اللي وراه ال conseiller نتاعو في ال look وفي الريق هذاك، ما حبش يحشم ال prince نتاعو، حل على خاطر حشمه كبيره، حل هو زاد الوحدة القفله اللوطانيه نتاعو، ومشاو زوز القفله اللوطانيه محلولة في ال costume. تعديت من وقتها القفله اللوطانيه في ال costume لازم تبقى محلوله، فهمت كيفاش؟